السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكل محبي قناة مرخبر. كما كتشوفوا في الصورة الإخوان، هذا هو التصميم المسرب لملعب بن بطوطة بطنجة. وهذا التصميم في الواقع هو ماشي هو التصميم المسرب، هو التصميم الرسمي، لأن الأشغال اللي غادي نشوفو في ملعب بن بطوطة هذا النهار اللي وقعات تقريبا تتمشي في نفس هذا الاتجاه، نفس الاتجاه بالتمام والكمال. غندوزو للصورة الأولى الإخوان ديالي، غادي تشوفو ها فين كاين مدخل استعجالي للإسعاف. وفي التصميم هاد الأخ عصام 3D Art قام خدا داك التصميم المسرب ودارو التصميم 3D، وتا هو نفس الشيء ديالنا. ها فين هذا هو المكان اللي غادي يكون فيه الإسعاف. كذلك في الصورة الثانية كيبان أن غادي يكون ها فين فاصل من الحديد بين المدرجات اللي غادي يعزلون المدرجات نتاع الجن نتاع الغرف ديال VIP، ويعزلون المدرجات الإلترا. غادي يكون واحد فاصل من الحديد ها فين كما كتشوفوا هاد الدروج هادو غادي يكونوا فارقين هاد المدرج على هاد المدرج هذا، هو اللي كاين في الصورة نتاع الأخ عصام في التصميم ديالو 3D. غادي يكونوا فين الفواصل. هي هو الاختلاف اللي دارها فيه الأخ عصام هو أنه دارها فين 20 درج وها فين 10 نتاع المدرجات. هو على أصل في الواقع غادي يكون فين 10، يعني غادي يجي المدرج غير حد هاد الجهة اللي باللون الأحمر، وها فين غادي يجي يحد هاد القنت هذا اللي باللون الأحمر كما كتشوفوا. نكبر لكم الصورة، يجي يحد ها فين، وغادي يكون مامر ها فين، ويجي هذاك المدرج اللي ما عرفناش واش نتاع أصحاب الهمم نتاع الاحتياجات الخاصة ولا اش غادي يديروا فيه، ولا يديروا فيه جوج مدرجات ولا هذا مازال مبهم جد مبهم. هذا المدرج هذا مازال ما معروفش. هي هو للإشارة الإخوان، بغيت نقول لكم بلا راه فين في هذا الفراغ اللي فيه راه يمكن يجيبوا هاد الكراسي الجاهزة، تكون هادي كراسي جاهزة كتركب، ما كيبنيوهم ما والو، كيجيبوهم كيانستاليوهم إلا كانت شي مباريات مهمة تيانستاليوهم ويوليو يحيدوهم، تيجيب تا هما الطبق الأصل مع المدرجات ما تفرقش بيناتهم. ها فين في هاد الأماكن هادو يقدو حتى في الأماكن اللي زيطرا. هاد المدرجات الجاهزة كيكونوا على هاد الشكل الإخوان، هانتوما كتشوف. غنمشيو لصورة وحدة أخرى كما كتشوفوها فين في جهة المنصة الإخوان. ها هو المدخل الرئيسي نتاع اللاعبين، وكاينين ها فين مدخلين فقط. هاد المدخلين فقط كما كتب لكم يعني أن عدد الجمهور المتواجد في هذا المدرج هذا غادي يكون قليل، يعني ما يحتاج أنه يدير له بزاف د المداخيل باش ما يوقع لكش ازدحام ولا اكتظاظ. يعني غادي يكونوا هي جوج مداخيل هافين كافيين أنهم باش يدخلوا ويجلسوا هافين. هي فين الإخوان دابا راه خصكم تعرفوا بلي راه في هاد البلاصة هادي فين كاين السهم، هافين هو فين كاينين القاعات ديال VIP سابقا، كاين هافين. هافين راه يقدو يكونوا الإخوان، يقدو يكونوا داك القاعات اللي كيكونوا نتاع استوديوهات مطلة على أرض الملعب. غادي نوري لكم الإخوان في الصورة بحال هاد الشكل هذا، تيكون استوديو مطل على أرض الملعب، تيكون بحال هاد الطريقة، تيكونوا جالسين المحللين وتيكون ال terrain كيبان لكم اللور، يكونوا في هاد الجهة هادو، في هاد الجهة، يعني ما بين المدرج الصغير والامتداد نتاع المدرج الأول سابقا غادي يجيو هافين. كما أنهم يقدو يديرو فيهم شي بلايص نتاع VIP، يزيدو يكملو السعة اللي كاينة هافين. مع هما كاينين عندي واحد التصاور نتاع سونارجيس، ها هما VIP نتاع الملعب نتاع بن بطوطة، هادو VIP، ها هما VIP سابقا. يقدو يزيدو حتى لتحت، يزيدو قاعة VIP، كما أنهم يقدو يزيدو داك الاستوديوهات المطلة، حيت دابا أي ستاد ولا فيه داك الاستوديوهات مطلة على أرض الملعب كيكونوا كيجيو زوينين. كاينه تصويره واحده اخرى الاخوان، هنا غادي يحفروا ها فين العكس، ها فين راه ما حالينش، ها فين ما جايش محلول، هذا راه كله مسدود من تحت المدرج كامل مسدود. يعني غادي يديروا فقط حفر ابواب صغيره في هذا الحيط، يحلوا ابواب صغيره، ما غاديش يحلوا كامل بحال قدام المنصه، تكون هي ابواب صغيره وصافي، يكونوا على هذا الشكل الاخوان. تيكون شي ديال الكباب، يا اما هذا اللي يطلع مثلا ولا كيهبط، مع غادي يجي المدرج الاول يجي هابط على ارضية الملعب، يعني هاد البيبان غادي يكونوا هابطين، كيكون هي باب صغير، حتى المدرجات كما تشوفوا تما راه كانت صغيرة. وفين كنشوفوا العملية نتاع الحفر نتاع المداخل الجديدة، هما جالسين كيهرسوا هاد الفراقات اللي كانوا سابقا باش يديروا مداخل جديدة في الملعب. كذلك صوره واحدة اخرى كتبين لنا حفر المداخل نتاع الطابق الاول، يعني الطابق الاول راه جاي حادر من تحت الارض، يعني غادي يكون الناس عندهم الدروج كيهبطوا باش يوصلوا للطابق الاول. هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبة لملعب طنجه، والخدمة راه بانت. وكما قلت لكم الاخوان انا نخلي لكم دابا الفيديو كامل تاع التصميم تاع الاخ عصام 3D باش تشوفوا الملعب كيف كاين، مع بعض الاختلافات في داك المدرجات. كما قلنا المدرجات هو داير مدرجات 2020 و 2010، هو في الواقع كاينين 2010 و 2005. ديالنا الاخوان، ما تنسوناش من الاشتراك في القناة وعمل like و partager الفيديو مع الاصدقاء ديالك، وشكرا. قناة والخبر تحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.